حان موعدنا مع أخبار المال والأعمال والفقرة الاقتصادية مع الزميل محمد سمير. مساء الخير. نشرة اقتصادية لهذه الساعة من صوت العرب. بداية دائما بأهم العناوين. السعودية ترفع حيازتها من سندات الخزانة الأمريكية خلال يناير الماضي لتصل إلى 162 مليارا و600 مليون دولار. صندوق النقد العربي يقرض السودان 300 مليون دولار لمواجهة النقص في العملات الأجنبية ودعم ميزان المدفوعات خلال الفترة المقبلة. ومنظمة أوبك ترى أن الاستثمارات الضرورية لضمان استقرار قطاع النفط بطيئة للغاية، وتؤكد أن منتجي النفط حققوا إنجازات كبيرة. أهلا بكم. ارتفعت مؤشرات معظم البورصات العربية والخليجية خلال تداولات اليوم بعدما صعدت أسواق الكويت، دبي، البحرين، مسقط والبورصة المصرية. في المقابل تراجع سوق السعودية وأبو ظبي والبورصة القطرية. ارتفعت ملكية السعودية في سندات الخزانة الأمريكية بنسبة 13.2% خلال يناير الماضي على أساس سنوي وبقيمة 18 مليارا و900 مليون دولار لتصل إلى 162 مليارا و600 مليون دولار. ووفقا لبيانات وزارة الخزانة الأمريكية، تصدرت السعودية المرتبة 12 عالميا بالقائمة، تلتها الإمارات بقيمة 56 مليار دولار، ثم الكويت بقيمة 40 مليارا و700 مليون دولار، فيما تصدرت الصين قائمة أكبر الدول في حيازة السندات الأمريكية بقيمة تريليون و126 مليار دولار. حصلت الشركات الناشئة في الإمارات على نحو 88% من قيمة الصفقات الكلية التي شهدتها منطقة الشرق الأوسط خلال الفترة الماضية، واستحوذت المشاريع المتخصصة في مجالات توفير خدمات التجارة الإلكترونية والخدمات المالية على 44% من إجمالي قيمة الصفقات، فيما توزعت الصفقات الباقية على الخدمات اللوجستية بنسبة 9.13% والبرمجيات على نحو 27%. وتأتي هذه الإحصائيات مع قرب استضافة دبي ملتقى الشركات الناشئة للعام الحالي. أعادت شركة دانا غاز الإماراتية اليوم شراء سكوك بقيمة إجمالية بلغت 133 مليون دولار، لتنخفض بذلك قيمة السكوك من 530 مليون دولار إلى 397 مليون دولار، وبمتوسط سعر الشراء بلغ 92 سنتا. وذكرت الشركة في بيان لها أنها بذلك تكون قد نجحت في الوفاء بالتزامها المتعلق بإعادة شراء سكوك بقيمة 100 مليون دولار، تنفيذا لما جاء في برنامج إعادة هيكلة السكوك المتفق عليه خلال العام الماضي، الأمر الذي سيبقي نسبة المرابحة التي تدفعها الشركة على سكوكها عند 4% بدلا من زيادتها إلى 6%. تشارك الكويت في الاجتماع 13 للجنة الوزارية المشتركة لمراقبة اتفاق خفض الإنتاج الذي تقوده منظمة أوبك والمنتجون المستقلون وعلى رأسهم روسيا، الذي يعقد في العاصمة الأذربيجانية باكو يوم غد الاثنين. وأوضح وزير النفط الكويتي خالد الفاضل أن لجنة مراقبة الإنتاج ستقوم بمتابعة تنفيذ الدول المشاركة في الاتفاق التزاماتها بتخفيض الإنتاج في سبيل إعادة التوازن إلى أسواق النفط. من جانبه بحث وزير الطاقة السعودي خالد الفالح مع رئيس جمهورية أذربيجان إلهام علييف سبل استمرار الحوار والتعاون بهدف استقرار سوق النفط العالمية، فضلا عن تعزيز التعاون بعدة قطاعات من بينها البتروكيماويات.
قال الأمين العام لمنظمة أوبك محمد باركندو إن الاستثمارات الضرورية لضمان الاستقرار في صناعة النفط العالمية تعود بعد ركود، لكن الوتيرة ما زالت بطيئة للغاية، مضيفا أن كبار منتجي النفط حققوا إنجازات كبيرة على صعيد التعاون وجهود تفادي عدم توازن العرض والطلب في سوق النفط العالمية. ورحب باركندو على هامش اجتماع لجنة مراقبة إنتاج النفط المنعقد في العاصمة الأذربيجانية باكو، رحب بمزيد من الانخراط مع الولايات المتحدة لمعالجة قضايا القطاع، مؤكدا أن جميع الدول المشاركة ملتزمة بضمان استمرار توازن العرض والطلب من خلال عدم خروج المخزونات عن متوسط 5 سنوات. بمناسبة انعقاد دورة المجلس الوطني لنواب الشعب الصيني ورئاسة مصر للاتحاد الإفريقي، عقدت في القاهرة ندوة بعنوان رابطة المصير المشترك بين الصين وإفريقيا برعاية المجموعة الصينية للنشر الدولي ومركز دراسات أبحاث طريق الحرير بجامعة عين شمس، لتمثل بذلك أول أنشطة مركز طريق الحرير. تحت عنوان رابطة المصير المشترك بين الصين وإفريقيا، أقام مركز دراسات أبحاث الحرير بجامعة عين شمس ندوة تناولت محاور التعاون الصيني المصري في إفريقيا من حيث خلفيته التاريخية وواقعه ومستقبله، في ظل مبادرة الحزام والطريق ورئاسة مصر الاتحاد الإفريقي هذا العام. الصين ترى أن هناك مصيرا مشتركا يربط بين الصين والقارة الأفريقية، وأن مصر تلعب الدور المحوري في هذا المصير المشترك لأسباب تتعلق بالعلاقات التاريخية بين مصر والصين. الأمر الثاني هو أن الفترة الحالية وبخاصة السنوات الخمسة أو الأربعة الماضية منذ تولي الرئيس عبد الفتاح السيسي رئاسة مصر، وأيضا منذ تولي الرئيس شي جين بينغ رئاسة الصين، هناك زخم كبير في العلاقات بين البلدين. كما عرض المشاركون أطر بناء رابطة المصير المشترك بين الصين وإفريقيا من خلال دور مصر المحوري في ذلك، والعلاقات الاقتصادية الصينية المصرية التي تتيح فرصا استثمارية متزايدة في السوق المصرية. مصر فإن أول دولة إنشاء علاقات دبلوماسية في أفريقيا وكذلك في الشرق الأوسط، والعلاقات الصيني والمصري علاقات طيبة ممتازة منذ بداية حتى اليوم. ظروف مصر مناسب تمام للتجارة للاستثمار. وتسعى الصين إلى تحقيق تقاسم المنافع ومبدأ التشاور المتبادل والتعاون المشترك، خاصة مع مصر في ظل المتغيرات الجديدة وقيادة مصر اتحاد القارة الإفريقية. توصيات مهمة تجلت عن ندوة المصير المشترك بين الصين وإفريقيا من شأنها تعزيز التواصل الثنائي المتعدد الأطراف مع مصر لدفع قضية السلام والتنمية في القارة السمراء. من مقر الندوة بالقاهرة، محمد أمين، صوت العرب. وقعت وزارة المالية السودانية وصندوق النقد العربي اتفاقية للحصول على قرضين بقيمة 300 مليون دولار لمواجهة النقص في العملات الأجنبية الذي عانى منه السودان خلال الفترة الماضية. وأوضحت الوزارة أن القرض الأول بقيمة 230 مليون دولار يهدف إلى دعم ميزان المدفوعات، والثاني بقيمة 70 مليون دولار لتقديم تسهيلات تجارية لتمويل شراء سلع استراتيجية للسودان. يذكر أن الأزمة الاقتصادية التي يمر بها السودان تعمقت منذ انفصال دولة الجنوب منذ عام 2011 الذي حرم الخرطوم من إيرادات النفط. كشفت مصادر مطلعة أن الخيارات تضيق أمام إيران فيما يتعلق بإحلال أسطولها المتهالك من الناقلات والمحافظة على استمرار تدفق الصادرات بسبب تجدد العقوبات الأمريكية على طهران. وأوضحت المصادر أن العقوبات الأمريكية أدت إلى توقف مباحثات استكشافية مع كوريا الجنوبية لشراء ما يصل إلى 10 ناقلات عملاقة جديدة، فضلا عن أن بنما شطبت ما لا يقل عن 21 ناقلة إيرانية من سجلاتها، وهو ما اضطر طهران إلى رفع علمها على الناقلات. هذا وتشكل صادرات النفط في إيران نحو 70% من إيرادات الدولة. أعلنت الحكومة الإثيوبية اليوم أن إيراداتها من الضرائب بلغت 4 مليارات و600 مليون دولار خلال الأشهر الثمان الأولى من العام المالي الجاري، نتيجة الحملة الوطنية التي قامت بها الأجهزة الحكومية لتوعية المواطنين بأهمية دفع الضرائب وإنفاذ القانون. وكانت وزارة العائدات والجمارك الإثيوبية تخطط لجمع 5 مليارات و700 مليون دولار خلال تلك الفترة،
مشيرة إلى أن الحكومة جمعت للمرة الأولى في شهر واحد ما يناهز 627 مليون دولار في فبراير الماضي، رغم أنها حققت 90% من خطتها لهذا الشهر. والآن مع بيان بأسعار العملات والمعادن الثمينة والنفط. نهاية نشرتنا الاقتصادية وعودة إلى محمد.